ويشترط في الإيجاب وفي القبول. ما هو الإيجاب؟ هو اللفظ الصادر من ولي المرأة. القبول هو اللفظ الصادر من الزوج. أن يكون في مجلس واحد ولم يتشاغل بما يقطعه ولو طالت المدة. تصور لو قال زوجتك ابنتي فلانة وهما في مجلس واحد ولم يتحدث بشيء، يعني لم ينقطع المجلس بشيء آخر، فقال بعد ربع ساعة أو نصف ساعة قبلتها، قبلت ابنتك فلانة، يصح لأنه في مجلس واحد ولم يشتغل بما يقطعه. لكن أهم شيء أن يكون هذا الاشتغال باختيار، لكن قد يكون بغير اختيار. تصور لو أنه قال زوجتك ابنتي فلانة فأصاب هذا الزوج عطاس مستمر يمكن ربع ساعة أو ثلث ساعة ونصف ساعة، اشتدت معه الحساسية، فهنا قال قبلت، يصح لأنه بغير اختياره، أو مثلا سعال أو كحة أو ما شابه ذلك.